جبت لكم مكونين فقط غينسيوكم في شي حاجه سميتها النحافه. بساط واقتصاديين ساهلين مهلي، ولكن نتيجتهم رائعه. غتبدا تبان لكم النتيجه ديالهم من الاسبوع الاول حتى الاسبوعين تكونوا حصلتوا على الوزن اللي كتحلموا به وغتبرزوا مناطق الانثويه. يعني هاد جوج مكونين ساهلين المهلي الاقتصاديين غيهنيوكم شي حاجه سميتها النحافه او الضعف، وغادي تبرزوا لكم معالم الانوثه من الاسبوع الاول للاسبوعين تكونوا حصلتوا على الجسم اللي كتبحثوا عليه. يلا حيدوا العجز، جبت لكم اسهل ما كاين في الوصفات اللي ما غتعجزوش عليها، وكذلك بسيطه واقتصاديه بزاف، وغتهنيكم من النحافه وتبرز لكم مناطق الانثويه، ارداف مؤخره وكذلك صدر. اهلا وسهلا ومرحبا، احلى كبدات احلى غزالات الغاليات على قلبي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كامل على خير وانتم كتشوفوا في هذا الفيديو ديال اليوم. ودائما ان شاء الله مرحبا بكم فيديو جديد. مرحبا بالناس قدام، مرحبا بالناس جداد، مرحبا بالناس اللي اول مره كتشوفوا قناتي. كنقول لكم مرحبا والف مرحبا. نفسكم ايمان توحشتكم بزاف ديال الغاليات على قلبي، وكنموت عليكم وشكرا بزاف التعليق الزوينه اللي كتخليو في حقي. الله يفرحكم وكنموت عليكم. انا ما نطولش عليكم الحبيبات ديالي. اليوم جبت لكم اسهل وصفه اللي ما عندكمش علاش تعكزوا، وكذلك اقتصاديه جدا وعندها واحد النتيجه رائعه بزاف. يعني غادي تبرزوا المناطق الانثويه وغادي تزادوا في الوزن ديالكم في مده قصيره. يعني غتبدا تبان لكم النتيجه ديال الزياده في الوزن من الاسبوع الاول. ما نطولش عليكم هاد الفيديو ديالي، غادي نبداو دابا في المكونات ديال الوصفه اللي سهله مهله وكذلك اقتصاديه. وما نطولش عليكم هاد الفيديو وكنموت عليكم وشكرا بزاف التعليق الزوين اللي كتخليو في حقي. وما تنساونيش الفيديو ديالي فرحوني بالبارطاج، الله يفرحكم واللايكات، راه نتوما اللي كتساعدوني. واللي اول مره كتشوف قناتي اختي او خويا مرحبا والف مرحبا. نفسكم ايمان تابوناو فعلوا زر الجرس باش يديركم كل جديد. وغندوزو الفيديو ديالي المكونات ديال الوصفه ديالنا اللي هما كيف قلت لكم بساطين وساهلين، ولكن النتيجه ديالهم روعه بزاف البنات. وضروري من طريقه اي وصفه سواء عندي او في بلاصه اخرى، فضروري انك تعرفي الوقت اللي غادي تاخدي فيه الوصفه، حيت الا ما عرفتيش الوقت فاش تاخدي الوصفه وخديتيها عشوائيا ممكن انها تسد لك الشهيه، ممكن انها ما تعطيكش زياده في الوزن. خاصك تعرفي شنو ديري للوصفه باش دغيا كتعطيك النتيجه. لهذا كبدات تتبعوا معايا المراحل ديال الوصفه والوقت اللي غتاكلوا الوصفه وشنو غادي ديروا مع الوصفه باش تسرعوا وتبرزوا ليا يا اختي المناطق الانثويه. اولا البنات قلت لكم جوج مكونات فقط. المكون الاول هو سيريلاك معروفه البنات كيقولوا لي شنو هو سيريلاك. ها هو، تقدروا ديروا لي سكرين وتمشيو عند اي حانوت غتلقاوه او اي متجر، يعني غادي تلقاو السيريلاك وخذوا ديال القمح. ما تاخذوش الفواكه ولا شي حاجه اخرى، غادي تاخذوا السيريلاك ديال القمح البنات. هانتوما غير الساشيه كدير 5 ديال الدراهم فقط. هاد الساشيه كدير 5 ديال الدراهم فقط. وثاني مكون البنات هنا البنات اللي ما لقاوش السيريلاك، فغادي تعوضوه ليا بالحليب نيدو، يعني الحليب مجفف، الحليب بودره. ولكن كان احسن انكم تلقاو ليا البيضات السيريلاك، ما كانش فانتوما عوضوه بالحليب بودره. ثاني مكون اللي غني بالدهون وكذلك بالهرمونات النسائيه كيف كنقولوا دائما، فهو الزجلان او السمسم. الا عرفتوا البنات كيفاش تستخدموا الزجلان فهو كيبرز المناطق الانثويه وبسرعه. كيف قلت لكم خصكم كيفاش ديروا ليه التركيبه ديالو وشنو تزيدوا معاه وكيفاش تاكلوا الزجلان. يعني راه نقدروا مثلا ناكل الزجلان عشوائيا فما غيعطينيش زياده الوزن في المناطق الانثويه، ولكن الا عرفت كيفاش نستعمل انا هذا الزجلان فهو غيعطيني ابراز المعالم الانوثه. البنات الزجلان هذا البني، ما تقولوش لي الزجلان الابيض، لان الزجلان الابيض ما فيش النسبه ديال الدهون اللي كاينه في الزجلان هذا البنات البني اللي كنستعملوا بزاف في الصفوف، يعني الزميطه اللي كنستعملوا، فضروري انه يكون الزجلان البني. وواحد الاضافه البنات وكيسولون عليها بزاف البنات، واش نشدوا الزجلان هكا ونحمروه نشدوه هكا ونطحنوه. الزجلان الا ما كانش محمر ما غيعطيكش نفس النتيجه اللي غيكون محمر. علاش؟ باش كيتحمر كيطلق الدهون ديالو. ها انت شدي الزجلان الخضر وطحنيه في الطحانه، ما غاديش يعطيك ديك التعليكه وديك الدهون ديالو. الا شديتي الزجلان وحمرتيه وطحنتيه غادي يخرج منه الزيت ديالو. اذا الا ما حمرتيش الزجلان ديالك فعرفي انه ما غيعطيك زياده الوزن. هنا البنات كنعطيكم الوصفه وكذلك كنعطيكم نصائح وكنصحح لكم بزاف البنات كيديروا الوصفات ولكن كيغلطوا في التحضير ديال الوصفه. الا ما عرفتيش تحضير الوصفه، الا ما عرفتيش كيفاش تاخدي الوصفه، فهنايا كتكوني كتكبي الماء في الرمله وكتضيعي فلوسك فقط. لهذا جبتي الزجلان فما تعكزيش، خسرتي فيه فلوسك
حمريه، حيت بزاف البنات كينوضوا كيشدوا الصوجا وكيشدوا الججلان ما تيحمروش كيجيبوهم كيطحنوهم. هاد جوج المكونات الا ما تحمروش راه ما غيعطيوكم زياده ديال الوزن نهائيا. فلهذا البنات شدوا الزجلان وغتحمروه، ولكن غتحمروه ماشي تتحرقوه، يعني غير غتصهدوه يبدا يبان لكم بدا كيتحمر فقط. عاوتاني الا حرقتوه فانكم كتنقصوا ليه الجهد ديالو. غناخذوا البنات الزجلان تا هو تاخذوا منه غير واحد 5 ديال الدراهم، راه كتعطيك كميه. غتنقيوها وغادي طحنوها، يعني غتحمروها البنات، ضروري تنقى تحمر وتطحن، وغتخليو يعني كل مكون هنايا حتى يكون يعني الزجاج قاديتو، عاد كتضيفوا عليه هاد السريلاك وخلطوهم مزيان البنات وديروهم شي قرعه جوجازيه. البنات ما بغاش تخرج ليا قرعه جوجاجيه ما بغاش زجاجيه ما بغاش خرج. ومنين كتحمروا البنات الزجلان وكطحنوه كتاخذوا واحد القرعه ديال الزاج وكديروا فيها هاد المكونات بجوج وكتخلطوهم، ضروري يكونوا مخلطين، عاد ديروهم في القرعه ديال الزاج ديالكم وكتسدوا عليهم شي قرعه اللي كتكون محكمه الاغلاق باش كيبقى لينا الجهد ديال الزجلان، وكذلك هاد السريلاك شادين الجهد ديالهم. وكديروهم البنات فوقاش غتاكلوهم. هاد الوصفه هادي غتاكلوها 2 المرات في اليوم، يعني بالنسبه للاسبوع الاول ضروري تاكلوها 2 المرات في اليوم. كتاخذوا البنات يا اما ياغورت غير هاد الصغير هذا، الياغورت الصغير او كاس د الحليب صغير. ما كانش ياغورت صغير غتاخدي كاس د الحليب صغير، هذا البنات ديال درهم. وغادي تاخدي 2 معالق من هاد المكونات وغديريهم في الياغورت ديالك، ولكن غتكوني فطرتي الفطور ديالك، يعني رقاليه في الفطور وخديه مور الفطور نيشان. ثاني مره مور العشاء تعشاي مزيان وديري 2 معالق يا اما في ياغورت صغير ويا اما كاس ديال الحليب اللي كان، وكداوموا عليها البنات مره في الصباح ومره بالليل. داوموا عليها وغيبان لكم الفرق من الاسبوع الاول. البنات ملي توصلوا يعني للوزن اللي بغيتو فانكم غتوليو ديروها غير مره في اليوم وقطعوها، يعني ملي غنجي نقطعها قطعوها ليا بالتدريج، يعني ضربتو 2 سيمانات ب2 مرات في اليوم، السيمانه الثالثه فديريها فقط مره في اليوم. راح زوينه غتعطيكم واحد زياده في الوزن ملحوظه البنات. تبعوها صحيه ما عندكمش مناش تخافوا نهائيا، لحقاش الوصفه البنات صحيه وزوينه بزاف وغتعطيكم حتى واحد الطاقه للجسم ديالكم. تبعوها ليا الكبيدات توصلوا للوزن اللي بغيتو وما تعجزوش. الوصفه سهله مهله اقتصاديه. هنا الياغورت غير ديال درهم، مره ديرها في الصباح والياغورت بالليل ديريها بالحليب، ولا كل مره خلطي ماشي مشكل، ولا ديرها بجوج بالحليب ولا بجوج بالياغورت. بغيتي ديري بيرلي كل نهار ونهار كيف كنقولوا. كانت القضيه بحال هكا نجيب حاجه مزيانه ما كانش نخلطها فقط في الحليب ولا في الياغورت ديال درهم. غير نوضوا البنات وحيدوا العجز وديروا هاد الوصفه. وداكشي البنات انا طولت عليكم شويه لا فيديو، ولكن عطيتكم يعني كيفاش تستعملوا الوصفات باش ما تبقاوش تضيعوا فلوسكم وما ينجحوش معكم الوصفات. وكنموت عليكم وكنسطى عليكم. الا عجبكم لا فيديو ما تنساونيش الفيديو ديالي باللايك، لايك ساعد اختكم الله يفرحكم، راه بلا بكم ما كاين حتى شي حاجه. وبارطاجيو القناه لاختكم الله يفرحكم. واللي اول مره كتشوف قناتي اختي اخويا مرحبا والف مرحبا. نفسكم ايمان تابوناو فعلوا زر الجرس باش يبداكم كل جديد. وكنموت عليكم وما كنسخاش بكم وكنخلي لكم الطاقه الايجابيه وكنحيد لكم السلبيه وبعكزونيه حيت ما غاديش تنفعكم. وكنموت عليكم. شفتكم على خير ونعاودكم على خير او جو الخير.